السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد وشرح جديد إن شاء الله. النهاردة معادنا مع جهاز موبايل أوبو A31. الموبايل ده هو مش جديد قوي يعني، ولكن حبيت ان انا افرجكم عليه برضو ونستعرض محتويات الكرتونة بتاعته. برضو هو اتفتح قبل كده يعني، مش جديد، ولكن جهاز كويس محترم. حبيت ان انا نستعرضه مع بعض كده ونشوف مميزاته وعيوبه. دي الكرتونة بتاعته اهوت، زي جاي من بره، زي ما هو يعني، زي ما هو جاي بالظبط. تمام. هو ده النسخة يعني، هو نسختين 4 جيجا رامات و64 جيجا ميموري داخلية، وفي نسخة تانية 4 جيجا رامات و128 جيجا داخلية. تمام. اللي النسخة اللي معانا دي اللي هي ال 4 جيجا الرامات وال 64 جيجا زي ما هو مكتوب على العلبة زي ما انتم شايفين كده. دي ال 4 جيجا رامات و64 جيجا ذاكرة داخلية. ده الكرتونة بتاعته من بره اهوت، مكتوب تاني من ظهر الكرتونة اهوت عليه المواصفات بتاعته. تمام. ان شاء الله هنفتح العلبة كده مع بعض ونشوف محتوياتها. طبعا زي ما انتم شايفين اهوت، هو مديك برضو بعض المواصفات اهوت. الشاشة 6.5 اتش دي طبعا زي ما انتم شايفين مكتوب على العلبة من بره. 4230 ملي امبير اللي هو البطارية بتاعته، بطارية قوية طبعا. ان شاء الله هنفتح العلبة كده مع بعض ونشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. اول ما بنفتح العلبة طبعا، هو الجهاز زي ما قلت لكم هو مش جديد، ولكن يعني هنفرجكم عليه برضو. ده الجهاز اهوت، عشان هشيل الجراب اهوت. ده الجهاز بتاعنا يا جماعه زي ما انتم شايفين اهوت. شكله حلو جدا بصراحه. البصمه اهيت زي ما انتم شايفين، ودي الكاميرات بتاعته 3 كاميرات، ودي الواجهه بتاعته. تمام. فهنخلي بس الجهاز على ما اوريكم بقيه الحاجه اللي فيه. ده الكتيبات بتاعته، دي الكتيبات اللي بتيجي معاه، جاي زي ما هو. الكابل الشحن بتاعه، كابل الشحن طبعا هو جاي من نوع ميكرو، مش تايب سي. ودي الهاند فري بتاعته، وده الرأس الشاحن بتاعه. ده الشاحن بتاع الجهاز. يعني هو طبعا البطارية الشاحن بتاعها ضعيف 10 واط، مش بالقوة اللي احنا هنقول طبعا على كل مواصفاته دلوقتي، ولكن حبيت برضو ان انا افرجكم على الحاجات اللي هي جاية في قلب العلبة نفسها عبارة عن ايه. تمام. ونرجع للموبايل بتاعنا. الموبايل بتاعنا طبعا زي ما احنا قلنا 3 كاميرات خلفية بقوة 12 ميجا بكسل و2 ميجا بكسل و2 ميجا بكسل. اما الكاميرا الامامية بقوة 8 ميجا بكسل. طبعا الكاميرا ثقب صغير جدا، ودي ميزة حلوة جدا فيه. الشاشة بتاعته 6.5 بوصة بدقة اتش دي 1600 في 720. نظام التشغيل بتاعه اندرويد 9. البطارية بتاعته زي ما قلنا 4230 ملي امبير. الوزن بتاع الجهاز حوالي 180 جرام، مش تقيل، وخامته من البلاستيك اللامع بالكامل من الظهر ومن الامام برضو. تمام. بيدعم طبعا ذاكره خارجيه لحد 256 جيجا، يعني تقدر تزود له الذاكره او المساحه بتاعته لحد 256 جيجا. المعالج بتاعه جاي بمعالج هيليو بي 35. تمام. طبعا بتكنولوجيا 12 نانو. بيدعم تصوير الفيديوهات بجوده فول اتش دي. ديت اللي عايز اجيب لكم الاعدادات بتاعته. الهاتف، حول الهاتف اهوت. الطراز بتاعه اصدار 6، الاندرويد 9. تمام. الرامات 4 جيجا. التخزين الداخلية متاح 64 فيها 64 جيجا بايت. تمام. ونكمل بقية مواصفاته. بيدعم طبعا تصوير فيديوهات بجودة فول اتش دي بدقة 1080 بكسل، وبيدعم برضو تصوير الفيديوهات بجودة اتش دي بدقة 720 بكسل. تمام. في كمان بيدعم طبعا مستشعر البصمة اللي بيأتي هنا في الخلف. البصمة عندنا هنا جاي هنا في الخلف. تمام. وفي هنا طبعا فلاش مع الكاميرات ما قلتلكوش عليه.
بيدعم طبعا خاصية الفيس انلوك، يعني فتح الشاشة عن طريق الوجه. بيدعم التسارع والقرب والبوصلة والجيروسكوب طبعا. وبيدعم منفذ 3.5 ملي اللي هو هنا بتاع السماعات طبعا. منفذ الشحن بتاعه من نوع ميكرو USB، وبيدعم الاوتو جي، يعني ينفع تشغل عليه الاوتو جي. طبعا البطارية بتاعته 4230 ملي امبير زي ما قلنا، مع شاحن 10 واط. الجهاز زي ما احنا شفنا يا جماعه يعني انا هقول لكم طبعا على العيوب والمميزات بتاعته، والسعر برضه هقول لكم عليه دلوقتي. زي ما احنا شايفين الكاميرات جايه تحت بعض، 3 كاميرات وتحتيهم الفلاش بتاعه. البصمه هنا في الحته دي زي ما انتم شايفين اهي بصمه. بعد كده ده زرار الباور اللي هو بيتشغل منه الجهاز، ده زر الباور. هنا هو السماعات، هنا مخرج السماعات اللي هو الصوت بيطلع من هنا، وده منفذ USB اللي هو الشحن. تمام. ده منفذ 3.5 ملي بتاع السماعات. زر رفع الصوت وخفضه، زرارين دولت. وهنا مدخل الشرايح بتاعت التليفون الموبايل يعني. بالنسبة للعيوب، يعني طبعا احنا بنقول ان هو يعتبر نظام التشغيل بتاعه يعتبر قديم نوعا ما. والكاميرات طبعا يعني هي مش بتقدم اداء افضل في الفئة السعرية بتاعته، مش بتقدم افضل اداء يعني. وطبعا الجهاز للاسف ما بيدعمش الميكروفون الثانوي اللي هو الخاص بعزل الضوضاء والضجيج. منفذ اليو اس بي طبعا زي ما قلنا من نوع اليو اس بي ميكرو اللي هو القديم، بدلا من كنا نتمنى ان يكون تايب سي. طبعا ما بيدعمش طبعا الشحن السريع، وده عيب خطير طبعا فيه، وبيحتاج وقت طويل قوي عشان تشحنه لان البطاريه 4230 ملي. الشاشه ما بتدعمش وضع الدارك مود اللي هو الوضع المظلم. تمام. المعالج مش الاقوى طبعا في الفئه السعريه بتاعته. في هواتف تانية او موبايلات تانية منافسه بمعالجات افضل لو انت مهتم بالالعاب. لو انت مهتم بموضوع الالعاب في موبايلات تانية منافسه وبمعالجات افضل من كده. اما عن المميزات فلا هنلاحظ طبعا اول ميزه اللي هو التصميم بتاعه شيك جدا، ولكن طبعا هو من البلاستيك. بطاريه قويه جدا وبتعمل لفتره طويله، لان 4230 ملي امبير دي بطاريه قويه جدا طبعا. الشاشه السطوع بتاعها عالي جدا، الاضاءه بتاعتها عاليه. وطبعا ميزه كبيره قوي ان هو بيدعم تشغيل شريحتين وكارت ميموري في وقت واحد. الذاكره طبعا اللي هي الرامات بتاعته ال4 جيجا بتدي لك مساحه للعمل كبيره. وبرده الذاكره اللي هي الداخليه بتاعته اللي هي ال64 جيجا بتدي لك ان انت تكفي معاك جميع التطبيقات او الملفات اللي انت بتحطها، يعني هتدي لك مساحه كبيره قوي تقدر تشتغل على الجهاز بكفاءه. اما السعر هو طبعا النسخه ال 64 جيجا مع 4 جيجا رامات تقريبا في حدود 3000 جنيه على موقع سوق. والنسخه ال 128 جيجا مع 4 جيجا رامات ب 3450 جنيه على موقع سوق. دي كانت المراجعه بتاعتنا بتاع النهارده على جهاز اوبو A31، واتمنى الناس تكون استفادت من الفيديو. وان شاء الله يعني هننتظركم في فيديوهات جديده ان شاء الله. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.